Salam بنات. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo جديدة على القناة ديالي و جو بونس كو الفيديو ديال اليوم غادا تعجبكم حيتاش الي سو لو تيم ديال لا سان فالونتان اولا كما كنقولوا ليه عيد الحب. اشنو نقدو كيفاش نقدو نتباكيا بوغ هاد المناسبة هادي سون فيغ ترو. دونك فوالا جيسبر هاد الفيديو هادي تعجبكم. سي سي الكا ما تنساوش تخليو لي اللايكات ديالكم وشاركوا القناة الى اول مرة تروحوا على هاد الفيديو هادي ومازال ما شاركتوش ليها. اول خطوة ديال الميك اب هي ترطيب البشره. انايا ديجا في درت الكريم المرطب ديالي ودابا غادي ندوز لو طان غادي نصايبوه مزيان حيت فريمون كنبغيو يكون عندنا لا بو فلو ولاش نكونوا فريمون بيرفكت. دونك انا لو فونتان اللي اختاريت بوغ هاد المناسبه هادي هو لو فونتان ستيك ديال ميك اب ريفولوشن. انا عندي اللون اف 7. سي فونتان ما كنستعملش ديما ولكن فريمون تنخليه حتى النهار اللي غادي نبغي واحد لو طان تري ماشي بلاطري مي يكون بيرفكت، يكون ما يبانو لا اثار الحبوب لا حتى شي حاجه. صراحه هذا بوغ هاد نوع المناسبات هادو سورتو فاش كنبغيو نخرجوا بالليل زوين بزاف. انا نديرو قليب هنا ونويف. وانا جو بريفير ندمج هاد النوع هذا من لي فونتان اللي كيكونوا ستيك بالفرشاه بصح ماشي بالبيوتي بلندر. لو فونتان سي بون. دابا غادي ندوزو لتحديد الوجه ولي زانتيسال. دونك انا لونتيسال اللي كنستعمل ديما هو ديال سيفورا ولا تانت ديالي هي بيج كلير. ديما كناخذ اون تانت شويه فاتحه عليا باش نقدر نبرز بها مناطق وندير اضاءه للوجه ديالي. وغادي نجي نديرو بهاد الطريقه هادي، ندير شويه هنايا وشويه في الجبهه وهنايا في لا ريدوني. من بعد غادي ناخذ ايبونج ولا بيوتي بلندر ولا ديال ريل تكنيكس. انا هادي ديال ريل تكنيكس فريمون زوينه فيها هاد البلاصه هادي فريمون زوينه للتحديد. دونك غادي نجي نستومبي بها. ندوز اوسي شويه على الوجه ديالي باش تشرب ليا ان فيت ليبونج داك ليكسيدون ديال الفونتان اللي بقى ليا فوق وجهي. اي فوالا. دونك دابا غادي نجيو نثبتو هادشي اللي درنا بودر. دونك انا هاد المره جو شوازي انني نستعمل ديال كات فاندي. علاش هي وماشي بودر وحده اخرى؟ حيت لا بودر ديال كات فاندي انا كتجيني هي لا بودر كي فيكس لو ميو لو فونتان انتي سيرن اكسيتيرا. الا بغينا الا كنا غادي نخرجوا غنديروا بزاف ديال لي فور انا فريمون كنصحكم بهادي. سو ني با ما بودر بريفيري. راكم عارفين لا بودر بريفيري ديالي هي لا بيتش بيرفكت ديال تو فيست حيتاش لو روندو ديالها زوين وما كتاسيش ليا ما كتاسيشيش ان ما سيش با لا بو ما كتردهاش ليا ناشفه. هادي مالوغوزمون تتنشف شويه البشره دونك جو لوتيليز فريمون تري رارمون و مي واخا كتبقى بودر زوينه. بهاد الطريقه هادي ما غاديش ندير بزاف حيت كيما قلت لكم هادي راه فريمون كتفيكسي مزيان. الا عندكم هاد المنطقه هادي تاع الكونتور دي زيو شويه ناشف وكم بغيتو تستعملوا هاد البودره هادي يضغطيو مزيان وشويه اكثر من القياس هاد البلاصه هادي باش ما تنشفاش ليكم. فوالا لو بيكين سي بون. دابا غادي ندوز للحجبان ديالي وكما كتعرفوا فين هو كما كتعرفوا ديما كنصايب الحجبان ديالي بقلم اللي هو هذا بريسايزلي ماي برو ديال بينيفيت لا تانت 3. وغادي نعاود نقولها لكم ديما كنستعمل اون تانت اللي فاتحه ماشي هي اللون ديال شعري باش ما يعطينيش واحد الريزولطا اللي هو عمق واغريسيف حيت فاش كندير فريمون اللون ديال الزغبه ديال شعري كيعطيني ان اير تري اغريسيف. دونك فوالا كنستعمل هاد لا تانت هادي اللي هي النمره 3. مورا ما كان راسي حجباني ديما كنجي نمشط باش ندمج داكشي اللي درت ويعطيني افي ناتوريل الحجبان. بون دابا اجيو للمعقول غادي ندوزو للعينين. الوغ انايا اختاريت اليوم نتيستي معكم من نوفيل باليت اللي هي لا باليت سولتري ديال اناستازيا بيفرلي. اختاريتها بالضبط حيت فيها الوان ترابيه بحال هكا وقلت باللي بوغ ان لوك سونسي اتر بوغ لا سان فالونتان باش تخرجي مع راجلك مع طون امورو اكسيتيرا il vaut mieux avoir un look qui est soft qui est classe ou qui est en même temps recherché. donc داكشي علاش انايا اختاريت هاد لا بانوبلي دو كولور حيت جو سي تري بيان كو هاد الالوان هادو سهله في الدمج وسهل الواحد يخدم بهم و اوسي كيجيو تري كلاس و راقيين. دونك فوالا انايا غادي نجي دابا ناخذ لو بانسو اللي فورني مع لا باليت وغادي ناخذ هاد اللون هذا البيج اللي غادي نجي ندير فوق البوبيير ديالي باش نوحد اللون ديالهم. فوالا ودابا غادي نقربكم شي شويه. الوغ
اول حاجه كنبداو بها هي الكسرات العين، وخاصه نختاروا واحد اللون اللي غيكون نوتر كولور دو ترانزيسيون، لا كولور اللي غادي تمكن لينا اننا ندمجوا لي كولور لي بلو فونسي بوكو بلو فاسيلمون. دونك انايا بور ما كولور دو ترانزيسيون غادي نختار هاد اللون هذا اللي هو لا كولور بيرش. مون بانسو ليجيرمون غادي نجي ونحطو في الكسرات العين ديالي وندمجو مزيان. دابا غادي نجي ناخذ هاد اللون هذا اللي هو ماغوم غامق، وغادي نجي نحطو هنايا في لو كوان اكسترن تاع العينيه. غادي نحاول ندير لكم ان لوك اللي كيبان تري طرافايي، هو راه في الحقيقه بسيط. دونك ليجيرمون غناخذ هاد اللون هذا، وفي تري اتونسيون باسكو راكم عارفين الا خدمتو بلا باليت اناستازيا بيفرلي هيلز راهم معروفين بلي اي سون بودروز، دونك غير بشويه وديما طابوطيو البانسو باش يهبط ليكسيدون وما يتجلخش لكم في عينكم. دونك فوالا غادي نجي نحطو هنايا ديما دمج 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 دمج. لو فات انني درت البيكين وخليت لابودغ هنا غيمكنني اوسي الا كانوا عندي دي شوت دغيا يتحيدوا وما يخليوش ليا دي تراس دو بيغمونطاسيون في مابو. كي نحيد لابودغ يمشيو معها لي شوت. هذه هي النتيجه فاش كندمجوا الالوان. دابا غادي نجي ندير واحد الكاد كريس اللي هو خفيف غير في هاد الجهه هادي باش فاش نثبت الجليتر يعطيني بوكو بلوس دو بيغمونطاسيون ويبقاو اون بلاص. خاصني انتي سيرن و بانسو والكاد كريس راه فريمون ساهل ما تخلعوش منه، خاص غير دو لا بريسيزيون وغير بشويه بشويه عليكم تا توليو تقنوا هاد التقنيه هادي. ودابا ديريكتومون فوق هاد البلاصه هادي فين حطيت الكونسيلر ديالي غادي نجي نختار غليتر من نفس لاباليت وغادي نجي نستعملو. صراحه بزاف يمدون انفي ان دو روز جولد ان دو دوري ان دو برونز اكسيتيرا، مي انا صراحه عندي ان بيتي بانشون بور لا كولور شامباين، داكشي علاش غادي نجي نختار هاد لا كولور هادي بيرل. فريمون كتعطي زوينه وكتعطي فريمون ان افي دو واو يعني كبار اكسترا. دونك غادي نجي ناخذ بالصبع ديالي ما كاينش مسهل بهذه الطريقه هذه غير شويه، وغادي نجي نطابوطي البلاصه اللي درت فيها الكاد كريس. اي فوالا سي في كيما كتشوفوا فريمون لو ريزولتا زوين بزاف. دابا غادي نجي ناخذ لو بانسو استومبير وغادي نجي نستومبيري ليجيرمون هكا لي بور غير باش ندمجوا الالوان مع بعضياتهم. دونك فوالا هكا ليجيرمون باش ما تكونش داك القطعه بحال هكا. بون دابا بطبيعه الحال خصني نحيد ليكسيدون ديال لابودر، دوكو غادي نجي نحيدها ليجيرمون وعاوتاني غنقولها لكم فاش تبغيو تحيدوا لابودر اي لا مان ليجير فريمون شدوا البانسو وغير هكا ديليكاتمون غير بشويه حيدوا لابودر باش ما تحركوش داك لو فونتان داك لونتيسير اللي درتو من التحت. فوالا دابا غادي ندوزو لتحت ديال العينين. اي بور سا غادي نعاود ناخذ ما باليت وغادي ناخذ داك لو مارون اللي درت هنايا في الكوان بالاكستريميتي الاخرى د البانسو هكا هكا، وغادي نجي نديرها هنايا لتحت ليجيرمون وغير بشويه ليكم لا يطيح لكم لي شوت. دونك هاد الطريقه هادي كتمكن لينا اننا اون فا انتونسيفي شويه داك لي في سموكي اللي درنا هنايا الفوق، اي اوسي غادي يجبد العين وغادي يبين بلي فوزافي دو بلو غران زو. دابا غادي ندوزو ليطاب ديال اللايلاينر، وديما كتسولوني على كيفاش كندير اللايلاينر ديالي، ودابا غادي نوريكم كيفاش ديجا اللايلاينر اللي كنستعمل هو هذا ديال سيفورا. صراحه ما كنصحكمش بيه وغادي نعاود نقولها لكم باسكو سي با لايلاينر لو بلو فو دو موند و بور لي ديبيوتانت ما تاخدوش حيتاش لا بوينت اي با ريجيد، دوكو كتبقى دير لكم تزحلقات بحال هكا ولو تري ما تيجيش نيت. دونك فوالا لي ديبيوتانت وصراحه تو الموند باسي فوت شومان. و لايلاينر اللي نقدر انايا ننصحكم به واللي كاين هنايا نيت في المغرب سي لايلاينر ديال فلورمار، صراحه واعر انا غادي نمشي نشريه داير وقيلا شي 59 ولا 69 درهم، فريمون زوين جربته عند اون امي و واعر. غادي ندير ان تري ايبر فان.
Et voilà, هذا هو le rendu بالايلاينر. دابا راكم عارفين انا je ne fais pas ou je ne mets pas de fossiles حيتاش ما كنستحملش en fait les fossiles toute une soirée ولا même pas une heure. صراحه ما تعجبنيش نديرهم وما تعجبنيش داك الاحساس ديالهم. باغ كونطخ كندير ماسكارا و لو ماسكارا بريفيري ديالي راكم كتعرفوه هو لو بيتر دان سكس ديال تو فيس. هذا هو لو ريزولتا بالماسكارا. وديزولي لا كتسمعوا شي تقرقيب راه مهدي كاين دون لا بيس وكيلبس حوايج اكسترا. دونك فوالا دابا غادي نعاود ندوز لو تان وغادي نكمل بالكونتورينغ ديالي. الوغ لو كونتورين راه فريمون حاجه اللي سهله بزاف، تقدروا تستعملوا اي بوت دو كونتورين. وانا بوغ هاد لا فيديو اختاريت نستعمل لا باليت ديال كات فاندي اللي هي هكا لا شيد بليس لايت فيها فريمون كونتور واعر. وانا كنستعمل هاد اللون هذا ابرد واحد باش نحدد الخدود ديالي. pour réchauffer le teint ما نساوش الجبهه ديالنا ليجيرمون سينو غتصغروها عاوتاني بزاف غير هكا pour donner un petit coup de chaud وشويه في النيف ديالنا وصافي. ودابا غادي نجيو نديرو لو بلوش. وراكم عارفين لو بلوش اللي كنستعمل هاد الايامات واللي فريمون ولا عزيز عليا بزاف هو لو بلوش تاع بيس كولور شنو هي لا كولور كوراي. دونك فوالا داير بحال هكا ومهدي عاوتاني يبان في لا كاميرا. هاد لو بلوش باش تعجبني سي كو فيه شويه تاع لي زيريزي وتا لا كولور ديالو لي تيلمون جولي كتعطي بون مين وكتجي ناتوريل فريمون واعر. هذا لو بلوش ديال بيس من احسن لي برودوي اللي تيستيت عندهم. ودابا او شوا انكم تابليكيو دو لايلايتر ولا لا. انا بور ما باغ ما غاديش نابليكي حيت كيما قلت لكم لو بلوش تاع بيس الي ايريزي وديجا كيعطيني نظاره للوجه ديالي وكيما كتشوفوا راه ديجا تيبان بلي راه بحال دايره دو لايلايتر الوغ كو با دو تو. دابا غادي ندوزو لاخر ايطاب الماكياج اللي هي الفم. وصراحه عندكم بزاف ديال لي بوسيبيليتي دو روج ا ليفر. انا صراحه j'en ai sélectionné deux, soit du rouge pour rester dans le mood ديال la Saint-Valentin etc. soit نديرو un rouge à lèvres marron بحال هكا باسكو تا هو يقدر يجي vraiment très soft و très joli. انا pour هاد la vidéo هادي bien évidemment je vais utiliser le rouge باش نبقى dans le mood Saint-Valentin etc. Donc voilà, انا اختاريت un rouge à lèvres ديال Makeup Revolution. La couleur هي Appréhension ou ce n'est pas un vrai rouge, c'est un rouge framboise. Et vraiment تعجبني la tenue ديالو elle est extrême, il est vraiment bien. غادي نشعشعكم بالحمر. بون انا هاني بدلت لونغ ديال لا كاميرا باش نوريكم لو ميكاب وسمحوا لي هذوك الحوايج اللي معلقين تما. مي فوالا لو ميكاب هو هذا لي زيو لو تان بوش مازال كيبان شويه بحال غلوسي لو روج ليفر مي غادي يولي مات غير باسكو عاد درتو. جيسبر هاد لو لوك هذا ديال لا سان فالونتان يكون عجبكم ما يكونش جاكم ترو شارجي. ابري بور لا كولور دو روج ليفر راه سي ا فو دو فوار سوا دو نيود سوا دو روج سي كوم فو فولي. لي زيو كيما كتشوفوا كيجيو شاربونو كيجيو تري جولي. دونك فوالا جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. سي سي الكا ما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم لايك و سبسكرايب شاركوا القناه الى مازال ما شاركتوش ليها ونتلاقاو تري بيت ان شاء الله بور نوفيل فيديو. بوسات ليكم سلامه.